رحمن الله رحيم الله مالك الله قدوس الله سلام الله مؤمن الله المهيمن عزيز الله جبار الله المتكبر خالق الله بارئ الله المصور غفار الله قهار الله وهاب الله رزق الله فتح الله عليم الله قابض الله باسط الله خافض الله رافع الله معز الله مذل الله سميع الله بصير الله حكيم الله عدل الله لطيف الله